إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد. هل يمكن علاج مرض السكري بدون دواء؟ يساعد العلاج الخالي من الأدوية في مرض السكري على العلاج الناجح لمرضى السكري من النوع 2، خاصة إذا تم التحكم في الوزن بنسبة 10% في فترة التشخيص المبكر، لكنه لا يمكن أن يوفر علاجا كاملا للمرض. يمكن تحديد العلاج الدوائي حسب حالة المريض. من ناحية أخرى، لا يوجد منتج طبيعي لعلاج مرض السكري حتى الآن. ما هي المضاعفات الضارة الأخرى للأعضاء التي يسببها السكري؟ قد يعاني بعض الأشخاص المصابين بمرض السكري من بعض المضاعفات بعد التعايش مع هذا المرض لسنوات عديدة. قد يعاني بعض مرضى السكري من مشاكل في العين والكلى والأعصاب والقدم. يزداد خطر الإصابة بارتفاع ضغط الدم وأمراض القلب والأوعية الدموية لدى مرضى السكري، ومع تقدم مرض السكري قد تتلف بعض الأعضاء. السكري يمكن أن يتسبب في تلف الأوعية الصغيرة التي تحمل الدم إلى اليدين وأصابع القدم والجلد وأجزاء أخرى من الجسم. قد تضعف الأوعية الدموية الصغيرة لمرضى السكري، وخاصة أولئك الذين يعانون من ارتفاع نسبة السكر في الدم وارتفاع ضغط الدم، وقد تتضرر الأوعية الدموية الصغيرة بسبب فقدان مرونة خلايا الدم الحمراء. غالبا ما تتشقق الأوردة الضعيفة التي تضررت نتيجة لذلك. تعتبر العين من أكثر الأعضاء التي تضررت بسبب مرض السكري. إذا لم يتم السيطرة على مرض السكري التدريجي، فقد يؤدي إلى حدوث بعض المشاكل المتعلقة بالعين. يجب على مرضى السكري الخضوع لفحص العين. يضمن التعرف المبكر على مشاكل العين التي يسببها مرض السكري اتخاذ تدابير لمنع هذه المشاكل من الوصول إلى مستوى يؤثر على حياة المريض. يمكن سرد بعض المشاكل المتعلقة بالعين التي يمكن أن يسببها مرض السكري على النحو التالي: التسبب في تكون السادة، وتسريع تكون السادة. التسبب في زيادة ضغط العين. تسبب فقدان البصر عن طريق خلق وذمة في المركز البصري للشبكية. نتيجة للضرر الواسع في شبكية العين، قد تحدث اضطرابات مثل النزيف داخل العين، وتشكيل العصابات، وانفصال الشبكية. اعتمادا على تقلبات في نسبة السكر في الدم، يمكن أن يسبب الحول في العين، أي يتغير عدد النظارات. يمكن أن يؤثر مرض السكري أيضا بشكل سلبي على صحة الكلى في هذه العملية، مما يؤدي إلى إصابة المريض بالفشل الكلوي. 30 إلى 40% من المرضى الذين يخضعون لعلاج غسيل الكلى يعانون من فشل كلوي بسبب مرض السكري، وتسمى أمراض الكلى التي تظهر في مرضى السكري اعتلال الكلية السكري، والتشخيص المبكر مهم للغاية لأمراض الكلى على أساس مرض السكري. لأنه إذا تم تشخيص اعتلال الكلية في الفترة المبكرة، فيمكن إيقاف تقدمه وعكس مساره من خلال الأنسولين المكثف والتحكم الصارم. يمكن أيضا أن يتضرر القلب والأوعية الدموية لدى الأشخاص غير المصابين بمرض السكري، ولكنه يكون أعلى لدى مرضى السكري. لدرجة أن نسبة حدوث المشاكل المتعلقة بالقلب لدى مرضى السكري هي 2 إلى 4 مرات أعلى من المرضى غير المصابين بالسكري. بسبب ارتفاع السكر في دم مرضى السكري، تتدهور بنية القلب والأوعية الدموية، ويحدث انسداد الأوعية الدموية مع تصلب الشرايين. نتيجة لذلك، يتعين على القلب أن يعمل بجهد أكبر لدفع الدم عبر الأوعية المسدودة بشكل متزايد. هذا يمكن أن يؤدي إلى تطور النوبات القلبية والسكتات الدماغية وارتفاع ضغط الدم وعدم كفاية إمدادات الدم إلى الذراعين والساقين والرأس. يجب أن يخضع مرضى السكر لفحص ضغط الدم وقيم الكوليسترول بانتظام للتأكد من عدم وجود خطر محتمل للإصابة بأمراض القلب. ارتفاع ضغط الدم وارتفاع الكوليسترول من المشاكل القلبية الشائعة. ينصح المرضى بقياس مستويات الدهون في الدم، الكوليسترول الكلي DL، LDL والدهون الثلاثية، على فترات تتراوح من 3 إلى 6 أشهر. يمكن أن يتسبب مرض السكري أيضا في تلف الخلايا العصبية. عندما يرتفع سكر الدم، تنتفخ الخلايا العصبية وتتدهور.
نتيجة لتلف الخلايا العصبية التي لا تستطيع القيام بمهمة نقل الإشارات إلى الأعضاء في الجسم، تحدث الإحساس بالوخز والخدر والحرق والألم والخفقان في القدمين والأجزاء السفلية من الساقين. تسمى هذه الحالة بالاعتلال العصبي السكري. عندما يكون مستوى السكر في الدم طبيعيا، قد تنخفض علامات الاعتلال العصبي أو تختفي تماما. يمكن أيضا أن تتأثر الصحة الجنسية سلبا بسبب الأضرار التي تلحق بالأعصاب بسبب مرض السكري. على سبيل المثال، ضعف الانتصاب الضعف الجنسي عند الرجال وانخفاض القدرة على الوصول إلى النشوة الجنسية عند النساء. يمكن أن يزيد ارتفاع نسبة السكر في الدم من خطر الإصابة بالعدوى. يمنع تلف الأوعية الدموية الصغيرة تدفق الدم الكافي إلى الجلد، ويبطئ نظام مكافحة الميكروبات في الجسم. كلتا الحالتين تزيدان من خطر الإصابة بالعدوى. يجب إعطاء اللقاحات الوقائية لمرضى السكر من أمراض مثل الأنفلونزا والالتهاب الرئوي. الالتهابات يمكن رؤيته في العديد من الأماكن مثل الفم والرئة والمثانة والجلد. يزيد الميل إلى تكوين الفطريات على الجلد. تؤدي العدوى في الفم أيضا إلى أمراض اللثة ومشاكل الأسنان الأخرى. قد لا تسبب الإصابات والجروح أي ألم لمرضى السكري بسبب تلف الأعصاب. يمكن للمرضى الذين لا يلاحظون الإصابات أن يصابوا بالعدوى بسرعة أكبر. من ناحية أخرى، فإن ارتفاع نسبة السكر في الدم يضعف قدرة الجسم على محاربة الالتهابات وشفاء الجروح. هذا يمكن أن يؤدي إلى موت أنسجة الجلد والأنسجة الأخرى. خاصة منذ بداية مرض السكري من النوع 2، يمكن أن يتسبب فرط أنسولين الدم في الجسم في نمو الخلايا السرطانية في الجسم بشكل أسرع، مما يؤدي إلى تكوين سرطاني جديد ونمو أورام موجودة. من المهم لمرضى السكر المصابين بالسرطان توفير تحكم دقيق في نسبة السكر في الدم من أجل الحصول على نتائج إيجابية من علاجهم. ما هو النظام الغذائي الصحيح لمرضى السكري؟ يعتبر العلاج بالتغذية الطبية في مرض السكري مهما جدا لجودة حياة المرضى. مع تطبيق برنامج التغذية الصحية، يهدف إلى الحفاظ على نسبة السكر في الدم عند المستوى المطلوب ومنع زيادة الدهون في الدم. المرضى الذين يتناولون الأطعمة المناسبة يقللون أيضا من خطر الإصابة بأمراض أخرى يمكن أن يسببها مرض السكري. يجب أن يحدد اختصاصي تغذية النظام الغذائي لمرضى السكر بشكل فردي. لأن الطول والوزن ومعدل السكر في الدم والأدوية المستخدمة من قبل مرضى السكر تشكل البيانات الأساسية لبرنامج التغذية الذي سيتم إنشاؤه. بفضل برنامج التغذية 6 وجبات في اليوم المصمم لمرضى السكري، يتم استخدام الأنسولين بطريقة متوازنة، ويتم تقليل متطلبات الجسم من الأنسولين، ويتم حماية المريض في حالات مثل زيادة السكر المفاجئة أو النقصان. يجب ألا تتجاوز فترات استراحة الوجبات 2 إلى 2.5 ساعة، ويجب موازنة السعرات الحرارية المأخوذة من الوجبات. الأطعمة الكربوهيدرات المعقدة مثل البقوليات والخضروات وخبز الحبوب، والتي تستغرق وقتا أطول للهضم من الكربوهيدرات البسيطة، يوصى بها لمرضى السكري. يجب ألا يكون النظام الغذائي المعد لمرضى السكري أقتا، بل يجب أن يكون عادة غذائية وأن يستمر مدى الحياة.